ومن ذكريات الزمان الجميل نطلع عليكم من هذه النافذة مع ذكريات أحمد عبود القرشي وأبو عمرو العكر، وهناك جماعة قصائد رائعة يقول أحمد عبود: ما عادني في الرفقة من سمع صاروا محبيني، عدة شهر وليالي ما حد هاني، وقت الحدث والوقوع ولما العربية دايم تنادي ولها صديق وقرين. ما عادني في الرفقة من سمع صاروا محبين، عدة شهر وليالي ما حد هاني، وقت الحدث والوقوع لما العربية دايم تنادي ولنا صديق وقرين. دان دان ودان يا دان يا دان يا دان، دان دان يا دان يا دان يا دان ودان يا دان، يا دان دان ودان يا دان يا دان يا دان يا دان دان. يقول أحمد عبود: كثر العيون الزرقاء يا خل وينك وانا ويني، ما يزور التوكال يا خليته برضاك، والعاد بغاية ترجع وشوفوا لك حرية في القسم زايد ونخل قسمي وين. كثر العيون الزرقاء يا خل وينك وانا ويني، والما يزور التوكال خليته برضاك وانا بغاية ترجع، سموا لك حرية في القسم زايد وانا خل قسمي. يا دان دان ودان يا دان يا دان يا دان، يا دان دان يا دان ودان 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 يا دان، سموا لك حرية في القسم زايد وانا خلى قسمي وين. يقول العكر: كثر الطمع والعلقة عموس ميجار وطبيني، وصرت زاهر مالي ساعات زحابة مرة احترقت الدروع، صبغتي المحظية دالت قد الصبح في ساعات الزبين. كثر الطمع والعلقة عموس ميجار وطبين، وخسرت زهر مالي ساعد زحبت ثمر احترق بدر، وصبغت المحظية دلت بيد الصبان في ساعد الزبين. ودان يا دان ودان يا دان، يا دان دان يا دان يا دان يا دان يا دان ودان، وصبغت المحظية دلت بيد الصبان في ساعد الزبين. قال أحمد عبود: كل وقت يلقي دقة ما دامني معقول يصلني، وانت تشل وتخلي يا صاحبي من حقك بنادم قناع، حليت في القبلية حيث المخاوف فيها كم ليلة وحين. والوقت يلقي دقة ما دام المعقول يصلين، وانت تشل وتخلي يا صاحبي ما لحقتك بنادم قن، حليت في القبلية حيث المخاوف فيها كم ليلة. كل وقت يلقي دقة ما دام المعقول يصلين، وانت تشل وتخلي يا صاحبي ما لحقتك بنادم قنوع، حليت في القبلية حيث المخاوف فيها كم ليلة وحين. يا دان ودان ودان يا دان، يا دان دان يا دان يا دان ودان يا دان يا دان، يا دان دان يا دان يا دان يا دان يا دان ودان دان. قال له العكر: الناس كلهم ذوقه، وانت البس لبس حباني في سوقنا المحلي، ما زال موجود عارف نكهه ونوع. القرش والربية نطرحها في غالي الخاطب، وحاضوتين صح لسانك يا العكر. والناس كلها بذوقه وانت لابس لبس حباني، في سوقنا المحلي ما زال موجود الفنق شاون، والقرش والربية نطرحها في غالي الخطب وحوتين. يا دان دان يا دان يا دان يا دان
دان دان يا دان يا دان يا دان ودان يا دان يا دان دان ودان يا دان يا دان دان يا دان دان. يقول حماد عبود الصبح قال بشرقه ما لحقت حد اللي يناديني، حين وقتي الحالي ما زال فوق المعالي وروس الرفوع، راحت جهودي ضحيه يا صاحبي لا تفرق يسار ويمين ويمين. ومن متفرقات الزمان الجميل يقول لك الرايقون عربي خفيف الدحله، ما بين نوح وسيباني يا ريتنا له صالي بصبح شعابه وبمسي معه في فرع 400 ربيه بحطها افطامه ابو ريشين وصح لسانك على كف. ويقول ابو عمر ارسل القلم بالورقه واكتب رساله تواسيني، ارجك عسلي الغالي كل ما تكفي سنه من نظامي وجوع، ما هو طلب ودعيه ذل موده ونا للمده هرين. ودانا يا دان شل القلم والورقه واكتب رساله تواسيني، ارجك عسلي الغالي كل ما تكفي سنه من نظامي وجوع، ما هو طلب ودعيه ذل موده ونا للموده رهين. يا دان دان يا دان ودان يا دان يا دان دان يا دان يا دان يا دان ودان يا دان يا دان دان ودان يا دان يا دان يا دان يا دان دان. عربي خفيف الدحل ما بين نوح وسيبان، يا ريتنا لا صليب اصبح شعبه وبمسي معه في فرق 400 ربيه بحطها عفطامه وابو رشدين. صح ألسنة الشعراء إهداء خاص من أبو قصيل لجميع المتابعين، خاص وحصري في جروب بحر القوافي. عز السلوم بالصحة، تحياتنا للجميع.